السلام عليكم شباب، معكم ميزر من قناة الزوية على اليوتيوب. اليوم جايب لكم درس تغيير password او الرقم السري للراوتر. طبعا اول شيء نقوم به هو الدخول الى المتصفح Explorer، Google Chrome، اللي يعجبك انت. طبعا انا راح ادخل ل Google Chrome، نخلي ال IP هنا، تابع معاي، نخلي ال IP مال الراوتر اللي هي 192. طبعا مو كل راوتر نفس ال IP، ال IP ما ثابت، ممكن عندك اللي 01 ذني بالاخير يتغيرن حسب الشبكة اللي ساحب من عندها انت. هسه انا يمي 01، انت احتمال يكون عندك 11 او 12 او 02، حسب الشبكة اللي انت ساحب من عندها. يعني هاي تقدر تسأل بها صاحب الشبكة اللي انت ساحب من عنده خط. هسه نضغط enter، يطلب منك هنا اسم المستخدم والكلمة المرور. طبعا اي راوتر جديد يجيك الاسم بهذا الشكل اللي هو admin، الاسم وال password. تابع معي، شوف هاي الاسم، اسم المستخدم وكلمة السر هي admin admin. اي راوتر يجيك يعني جديد تدخله هذا، بعدين افهمك شلون راح تغيره. هسه اني الاسم والرقم مالتي غير admin admin، انا مغيرهن. تابع معاي، هسه دخلنا. بعد ما تدخل الاسم وال password تعطي enter، راح تفتح لك الصفحة مال الراوتر او ال TP-Link. هسه انا داخل هنا لصفحة ال TP-Link، شلون راح اغير ال password مالت الراوتر؟ طبعا اول شي نجي ال wireless، تابع معاي، شوف اشارة ال mouse، wireless، ننزل هنا wireless security، okay، ننزل للاخير، الخانات الاخيرة، تابع معي، هذا هو مكان ال password. انت بكيفك يا رقم رايد تخلي، او ممكن يتكون الرقم. هسه انا راح اخلي لك رقم مثلا، okay، يعني ممكن تخليه ارقام واحرف، ممكن تخلي بس ارقام، ممكن تخلي بس احرف، انت يعني هذا الشيء خاص بيك والك الحرية به. مثلا انا اخلي 1 2 3 4، 1 2 3 4، هذا ال password اللي اريد اخليه للشبكة مالتي. نعطيه save، تابع معي، okay، موافق. ننزل لاخر شيء تحت، راح يطلع لك هنا click here please، click here، okay، reboot. تابع معي، راح ننطي reboot ال router، راح تنطي restart نفسها، يعني تغلق نفسها بعدين تشتغل. تابع معي وراح انطيك الاشارة على الشبكة. تابع، شوف معي، هسه راح يفصل الشبكة. تابع هنا راح تروح الشبكة وترجع، اللي هو الراوتر يفصل بعدين يعيد نفسه. تابع، هسه راحت الشبكة، راح يشتغل من جدة مرة أخرى، وتقدر تدخل ال password اللي انت خليته راح ينحفظ يمك، ومستحيل اي شخص يقدر يدخل بدون هذا ال password. تحياتي لكم، وان شاء الله يكون الدرس اعجبكم، ولا تبخلوا علينا بال like للتشجيع فقط، للتشجيع فقط لا اكثر.